Coucou البنات، اليوم جاو عندك ضياف ديال الغفلة وما عرفتي شنو ديري. اجي نقول لك، تاخدي شوية ديال الفخر تتشعليه وتحطي عليه الطواجن ديالك اللي غيتكون من شوية ديال اللحيمات ديال البقري، شوية ديال العطريه كاملة يعني جميع العطريه اللي عندك، وشوية ديال القزبور ومعدنوس، ومن بعد تخلي داكشي يطيب على خاطر خاطرو. وسيري وجدي للضياف شوية ديال اتاي، شوية ديال التقيوتات، شوية ديال الفاكهة، وبطبيعة الحال الماء باش ما يشحفوش، ما تنسايش تبرديه. عاودني عاودني. ايوا يا بنيتي كيما جيت تلاقيت الطاجين طاب يا اختي وعلى الرويحه عطا الفن يا اختي، الفن الفن الفن. ايوا يا اختي من هاد الطاجين حطيت لهم طاجين، وهنايا بديت كنوجد في الشلاضه. المهم الشلاضه ديال الجرده اللي فيها الروز ومايونيز وشحال من حاجة. وهنا وجدت الدلاح قطعته والبنان وال dessert والتفاح. المهم هذا هو ال dessert ديالي والعشاء ديال الضياف. يلا سلامة عليك الكبيده ديالي، ما تنساش ال like، ويلا بسلامة عليك.